كيبقى عينيا والسلوكه اللي كيبانو في وجهي. Vraiment كنت كنخلع. صافي، ديك الساعة حبست l'antidépresseur، بديت كنعالج جرثومة المعده. درت les bagues d'ailleurs، كانوا سناني عوجين معاكم في les vidéos القدام كما كتعرفوا. تحطيح، الالام، الاكتئاب، اي حاجة بغيتوها عشتها. واحد العام داز كحل. Hello, I'm back. Hi YouTube, how are you? هادي 5 سنين باش بديت يوتيوب، et هادي 4 سنين على اخر فيديو درت. شدني الحنين، بغيت نقول لكم انني رجعت معاكم. So sorry على الاضاءه، حيت انا en face مع الشرجم et vraiment دابا بدات كتغرب الشمس، غتكون الاضاءة شوية قليله، mais قلت ندير هاد la vidéo puisque makeup is makeup. عجبني، قلت ما نضيعوش. صورت به واحد تيك توك. By the way، وليت كن poster des vidéos sur TikTok، so الا كنتو جايين من تما خليو لي hi. Mais قبل قلت نقول لكم في فيديو انني رجعت، شنو طرا في هاد 4 سنين. Vraiment طراو بزاف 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 د الحوايج. D'ailleurs في الاول فاش حبست يوتيوب، حبستو على حسب ما كانش عندي كيفاش نصور، ما كانش عندي باش نصور، كان تليفوني خسر وداكشي. كنت vraiment انا من الاول ضد تيك توك، حيتاش بحال شوية طايح ال contenu ديال تيك توك من عينين الناس، if you know what I mean. ملي ما تمشاش يوتيوب، صافي لاشيت لهذا، حيت انا اصلا كنت كنديرو for fun. كما كتعرفوا، اصلا كنت غليظة معكم في يوتيوب. جربت ريجيمات، بزاف ديال الريجيمات، et جربت ال keto surtout، et vraiment ضعافيت، ما تخيلوش شحال ضعافيت. صافي، كان عاجبني راسي، كنت فرحانة براسي وداكشي. Après جاتني une dépression، جاتني une dépression vraiment كانت واعره، كانت صعيبه. جاوني موراها بحال des crises de dépression، mais هادي كانت اصعب وحده. L'antidépresseur ديالي اللي شربت خلاني نطيح le poids بزاف. من بعد ضراتني المعدة وداك الشيء. Après مشيت لقيت ان السبب ديال dépression ديالي كانت هي جرثومة المعده، تشخصت بها. صافي، ديك الساعة حبست l'antidépresseur، بديت كنعالج جرثومة المعده، خديت l'antibiotique، Pylera، ريجيمات، داك stress ديالها كامل، et encore نقصت le poids encore plus. ما كنتش كناكل، vraiment كنت كناكل شي حاجة اللي قليله. عرفتو ضعفيت داك الضعف ديال كيبان هي راه مريضه، فهمتوا؟ يعني الضعف، يعني كلشي كتبقى عينيا والسلوكه اللي كيبانو في وجهي. Vraiment كنت كنخلع، اللي كيشوفني كنخلعو، فهمتوا؟ بكل ما الكلمة المعنى. خايفة منها بزاف، داكشي كنسمع عليها، الله يحفظ، كتقدر توصل حتى ال cancer وداكشي. درت ال fibro، درت كلشي كلشي. داك ال process كان vraiment خايب وخدا vraiment des mois، علين عام، mais الحمد لله، الحمد لله، في الاخر en fin de compte بريت، mais كيبقاو les symptômes ديال المعدة وتخربق ليا مصارن، المهم بزاف التخربيق. Et قبل من جرثومة المعدة و Pylera، درت les bagues. D'ailleurs كانوا سناني عوجين معاكم في les vidéos القدام كما كتعرفوا. Et vraiment كنت في الاول انا عندي phobie من ال dentiste، vraiment كنت كنموت بالخلع. عرفتوا راه فاش كنمشي الايامات الاولى راه قلبي كتسمعوه كيضرب، et كنبقى مركه يدي باش دماغي ما يبقاش م concentré مع فمي ويخاف، بحال كنبقى ندير الفاري في يدي، tellement كنضر راسي باش دماغي بحال يت concentrer على هاد الالم وما يت concentrer ش على ديك الخلعة ديال داكشي. و vraiment كنت كنبقى جامدة في بلاصتي، كنحس براسي tellement كيبقاو يخشيو دوك les appareils، كنحس براسي الا حركت لساني غير تقطع، فهمتوا؟ المهم هاد الشيء كامل، كل expérience غندير لكم ان شاء الله فيديو عليها بوحدو باش نعرف لكم les détails ديال les détails. Mais دابا غير كنقول لكم شنو تزاد عليا باش الا شفتوا شي حاجة في des vidéos تفهموا. صاحبتي proposات عليا، كنقول لها hi ولا هاد المنبر، I love you. قالت لي دارهم كانوا كاين في شي بلاصة حدا البحر، ما عقلتش exactement فين، mais المهم قالت لي يلا انا غنمشي عندهم داك ال week-end، يلاه معايا. وديك الساعة كانت اول مرة غيخليني بابا نبات مع صاحبتي برا الدار. صافي، بابا قلتها لي، قال لي OK. قلت لها اصلا غادي عند دارهم، يعني بحال دارها اصلا كاينه تما، ماماها وجداتها وداكشي، donc غادي عند دارهم داكشي. قال لي OK. بابا مسكين ديك l'époque حسيت بيه tellement انا مريضه، بحال كان كيبقى يقول OK صافي، فهمتي؟ كنبقى فيه، ما كاينش كيحكر معايا بحال شحال هادي، حيت شحال هادي كان interdit. العصر وقيلا، sorry، العصر. ديك الساعة كانت اول مرة غنخرج بعيد على الدار، إيه عاقلة كانت ماما مسكينه فهمتي، تعاطفوا معايا وداكشي parce que انا مريضه وداكشي. Donc كان واحد اليومين اللي vraiment زوينين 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 و had fun، كيقول لك رب ضارة نافعه. جيت بديت المعاناة عاوتاني مع les médicaments، داكشي كامل، داك ال process اللي كما قلت لكم الا بغيتو فيديو كنتو concernés بداكشي ديال الجرثومه ندير لكم فيديو عليه بوحدو من بعد. Et صافي. صاحبتي اخرى عيطت ليا، قالت لي يلا اجي عندي لطنجه. By the way, so قلت لبابا and قال لي اه. و vraiment كانت هذيك اول مره في حياتي غنسافر بوحدي بالعائله، غيخليوني 15 يوم like weekend، and كانت من احسن ايام حياتي، like من احسن ايام حياتي ديال بصح. المهم ديك الساعه كنت بريت ماشي بريت mais ساليت les médicaments داكشي. كان الطبيب عطاني واحد un mois، بحال قال لي صبري un mois après ديال التحليله. اي صافي، كنت باقا ما عرفتش واش مشات مني ولا لا، mais استمتعت بالحياه as much as I can في ديك الوقيته. صافي، vraiment كانت هادي من الحوايج الزوينين اللي طراو لي في حياتي، c'est que okay وليت كنسافر بوحدي. المهم ما سافرتش بوحدي زعما غنمشي لشي بلاصه داكشي، مشيت عند دار صاحبتي، يعني دارهم عائلتهم داكشي، كيعرفهم بابا هذا. Mais المهم خطوه خطوه، الانحراف خطوه خطوه. بابا الا كنتي دايز من هنا غير ضحكه. Okay سيدي، صافي من بعد رجعت، الحمد لله لقيت، عرفتي ديك عاقله على اللحظه اللي فتحت فيها، لقيت que les analyses ديالي perfecto، ما كاينش الجرثومه. كنت vraiment فرحانه. ال dermato، وين نسيت لكم la phase ديال ال dermato اللي هي انا فيها دابا تقريبا واحد العام. صافي ديك الساعه مرضت لي رجلي بزاف، مرض لي ضفري، مرض لي واحد ناتشيف، واحد الحزازه ولا مش كيقولوا ليها. صافي بدات كتقيح وداكشي، قلت okay عليا خصك تمشي عند ال dermato، ما يمكنش. قلبت في جوجل، طحت في ال dermato ديالي et مشيت عندها على قبل رجلي. انا من داك النوع اللي فهايمي شويه، فهمتوا فيا les calculs. قلت عليا غادا زعما ديري consultation على وجهك. صافي ولا ندير consultation على ديت l'acné اللي كانت فيا داكشي، وحنا نبداو كنتخطاو في l'acné. خليت رجلي، قالت لي okay, donc tu dois choisir entre وجهك et رجلك، حيت ما يمكنش تاخدي les médicaments بجوج en même temps. Donc وحده غنشربوا ليها الدواء، الاخرى غنديرو traitement local. قلت لها okay، عزلت وجهي في البلاصه. صافي خديت Curacné وكاستي مع Curacné هي بوحدها، تحطيح، الالام، الاكتئاب، اي حاجه بغيتوها عشتها. واحد العام داز كحل بكل ما الكلمه من معنى، يعني بحال كتساكريفيو حياتكم قدمتها. هو ماشي عام الا بغينا نقولوا، mais واحد 8 شهور، 6 شهور ساكريفيتها. من بعد من بين les symptômes اللي هما عرام اللي دار ليا Curacné هو l'ongle incarné. الناس اللي ما عارفين شنو هو l'ongle incarné، c'est que الضفر بحال كيدخل في اللحم، كيكبر عوج، كيدخل في اللحم et vraiment كيكون كيضر بزاف وكيتقيح وداكشي. ما بقيتش كنقدر نلبس الصبابطي ولا espadrilles ولا talons، داكشي ديالي كامل ما بقيتش كنقدر نلبسو. كيولي خصني نلبس les sandales فقط. وانا كنت كائنه ماشي متصالحه مع رجلي، ما كانوش كيعجبوني les sandales، ماشي confortables اصلا. تزاديت في le poids بزاف كما كتشوفوا، رجعت حليمه العاديه القديمه، بقاش حوايجي كيجيو قدي. زاد هادشي اثر على نفسيتي، حيت فاش كنت نقصت في le poids مشى كاع حوايجي اللي انا غليظه عطيتهم كاملين، خذوا كاع داكشي كنت شريت من شي اي، داكشي كامل خذوا. فرحت ب le poids جديد، شريت حوايج كلشي، et في الاخر عاود تغلاضيت وداكشي مابقاش كيجي قدي. Donc صافي، ودات dépression على dépression على dépression، ما بقاش عندي une routine، ديما مطحطحه، كنحس راسي بحال شي شارفه، وداكشي كيتفاقم، المشاعر السلبيه كتفاقم. قبل من Curacné بواحد quelques mois، قبل ما نمشي عند ال dermato، قررت انني نحل تيك توك. انا كنت كنلوح في تيك توك ملي كان Musical.ly. صافي نقدر نعطيه فرصه، بديت كنلبسيني في الاول شويه، بديت كندير اوتفيتات، بديت كنقاد شو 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 شو، بدا كيتجمع عندي الناس. ملي بديت مع ال dermato داكشي، بديت كنبوستي les vidéos على l'acné، بداو كيتجمعوا عندي الناس بزاف. المهم ماشي بزاف كما كتخيلوا، mais بديت كنجمع الناس، يعني مابقاش كيتبعني 100 واحد، 200، 300، non، وليت فهمتي 10,000، 15، 20، 30، بحال هكاك. Et فرحت، غادي داكشي كيتزاد، انا بديت كنفرح، كيعجبني راسي، وليت كنلقى راسي راه كاين شي حد اللي كيعجبوه بالي كنصور كن فهمتي، لقيت واحد بحال الهوايه ديالي رجعات، ديك la passion اللي فيا رجعت حياتي. اي صافي، mais انا من ديما كيعجبني الفيديوهات طوال، كيعجبني يوتيوب من ديما، تيك توك ما كنتش كنعرف حتى شي حد، كنت على طبيعتي 100%. هادشي اللي كاين. Donc بديت كيتجمعوا الناس شويه، et صافي quand même كان عندي contrat ديال التليفون. دابا now شريت التليفون، تقدروا تقولي مبروك، thank you. So خديت التليفون et yes، غنبدا نصور ان شاء الله des vlogs وداكشي، et I hope يعجبوكم. صافي هادي قصتي لحدود الساعه، ما كاين حتى شي جديد، حتى شي حاجه هكا اللي يقول لكم زوينه وداكشي، mais طورات شخصيتي بزاف، طورات حياتي بزاف. ما طوراتش حياتي بزاف الصراحه، باقا ما راضياش عليها. باقا انا كنت كتخيل راسي في هذا العمر غنكون دايره بزاف الحوايج، ما دايراهمش، وهادشي كيدير ليا بعض المرات مشكل مع راسي. Mais دابا. باغي نخدم عليها ان شاء الله معكم، باغي نخدم على good habits، وباغي نصور معكم des vlogs، نصور معكم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله جايين. So keep on watching وتقولوا لي واش توحشوني، واش كيعجبكم les vidéos ديالي، شنو تبغيو تشوفوا ان شاء الله مستقبلا في يوتيوب. Yeah, that's it. I love you so so much. وتهلاو فراسكم، bye.